الكحة عند الأطفال من أشهر الأعراض اللي بنشوفها بشكل متكرر مع كل الأطفال، ومن أكتر المشاكل اللي بتقابل الأمهات. أهلا وسهلا بيكم على قناة طبيب أطفال. معاكم الدكتور محمد دسوقي، أخصائي طب الأطفال وحديث الولادة. هكلمكم إن شاء الله النهاردة عن أشهر 10 أسباب للكحة في الأطفال وكيفية التعامل معها. خليكم معانا. في البداية لازم أوضح إن الكحة في حد ذاتها ما هيش مرض، ولكنها عرض لمرض موجود. يعني لما الطفل يكح ما بيبقاش المرض هنا هي الكحة نفسها، لكن الطفل ده بيبقى عنده مشكلة ما، وأحد أعراض هذه المشكلة هي الكحة. والكحة من الأعراض اللي ليها أسباب كتيرة جدا في الأطفال، لكن في بعض أمراض معاها كحة بنشوفها بشكل متكرر في الأطفال، أو هي أكتر الأسباب اللي بنشوف بسببها الكحة في الأطفال. هكلمكم في الفيديو ده عن أشهر 10 أسباب للكحة وكيفية التعامل معها. أول سبب مشهور جدا من أسباب الكحة في الأطفال هو حساسية الصدر عند الأطفال. حساسية الصدر بيبقى فيه تاريخ مرضي عند الطفل ده للحساسية، يعني بتبقى الأم عارفة إن الطفل ده أصلا عنده حساسية صدر، ده في معظم الأحيان لو ما كانش الطفل ده لسه أول مرة هيتشخص. الحاجة التانية، الكحة مع حساسية الصدر بتزيد أكتر لما الطفل يتعرض لمثيرات الحساسية زي الدخان أو البرفان أو رش الناموس أو بذل المجهود أو التعرض المفاجئ لدرجات الحرارة. الحاجة التالتة، كحة الحساسية بتزيد أكتر في أوقات معينة من اليوم، بنشوفها أكتر بالليل أو الصبح أول الطفل ما يصحى من النوم. الحاجة الرابعة، كحة الحساسية بيبقى معاها تزييق على الصدر، بنسمعه أكتر وقت الزفير. الحاجة الخامسة، كحة الحساسية بتزيد أكتر في أوقات معينة من السنة، وبتزيد أكتر هنا في مصر في فصل الربيع وفي فصل الخريف. أفضل علاج لكحة الحساسية هو جلسات الاستنشاق، سواء هنعمل جلسات الفاركولين أو الأتروفنت أو البالميكورد. التلاتة كويسين جدا وبنستخدمهم على حسب شدة الحالة، أو استخدام بخاخات الصدر بالجرعات العلاجية الخاصة بالطفل ده. وأهم حاجة كمان إن احنا نبعد الطفل بعيد عن مثيرات الحساسية. السبب الثاني المشهور للكحة عند الأطفال هو النزلات الشعبية. النزلات الشعبية حاجة متكررة جدا في الأطفال، والكحة بتاعة النزلات الشعبية ليها بعض المواصفات الخاصة. أول حاجة إنها بتيجي مصحوبة مع أعراض تانية شبه نزلة البرد، يعني الطفل بيبقى عنده رشح، عنده زكام، عنده سخونية، ومع الأعراض دي ممكن يكون فيه كحة. الحاجة التانية بتبقى غالبا كحة ببلغم، وهنا البلغم ممكن يبقى شفاف، ممكن يبقى أصفر، ممكن يبقى أخضر. الحاجة التالتة، النزلة الشعبية ممكن تبقى فيروسية أو تبقى بكتيرية. علاجها هنا بيبقى على حسب نوعها. لو هنا نزلة شعبية فيروسية يبقى احنا بندي علاج تحفظي، خافض حرارة، طارد بلغم، دواء للرشح والزكام. ممكن نعمل جلسات استنشاق في الحالات الشديدة جدا. لو العدوى بكتيرية يبقى احنا لازم نضيف مضاد حيوي على الأقل أسبوع، ولازم نلتزم بالجرعة اللي الدكتور بيحددها وبمدة العلاج اللي مطلوبة علشان النزلة ما ترجعش ترد تاني. ثالث سبب للكحة في الأطفال، وده برضو سبب مشهور جدا بس بنشوفه في الأطفال اللي عمرهم أقل من 2 سنين، حاجة اسمها النزلة الشعيبية. دي شبه النزلة الشعبية كده، بس ما بتحصلش في الشعب الهوائية الكبيرة، لا بتحصل في الشعيبات الهوائية اللي هي ممرات الهواء اللي أصغر شوية، أصغر من الشعب الهوائية. وعادة بنشوفها في الأطفال اللي تحت عمر 2 سنين، وعادة بيبقى سببها التهاب فيروسي. الكحة بتاعة النزلات الشعيبية بتتميز انها بتيجي للاطفال تحت عمر 2 سنين، بتبقى شبه الكحة بتاعة الحساسية كده، لان الطفل بيبقى صدره بيزيق، والكحة هنا بتبقى شديدة قوي، وساعات الطفل بيبقى عنده نهجان شديد جدا وصعوبة في التنفس، وساعات بيبقى الطفل مش عارف يرضع كويس لدرجة ان احنا بنحجزه في المستشفى. علاج النزلة الشعيبية بيبقى على حسب حالة الطفل. لو الطفل حالته كويسة ومفيش نهجان ومفيش صعوبة في التنفس يبقى الطفل هيتعالج في البيت، ولأن معظم الحالات بتبقى حالات فيروسية يبقى العلاج اللي احنا بنوصفه هنا علاج تحفظي. بندي خافض حرارة، بندي مهدئ للسعال، بندي دواء للرشح والزكام، وجلسات البخار والاستنشاق مهمة جدا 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 في الحالات دي. أما لو الطفل عنده صعوبة في التنفس أو عنده نهجان أو مش عارف يرضع كويس يبقى الطفل ده لازم يتحجز في المستشفى. السبب الرابع للكحة في الأطفال هو حالات التهاب الحنجرة، اللي بتبقى مميزة جدا بالكحة بتاعتها اللي الأمهات بيقولوا عليها شبه صياح الديك. بنلاقي الطفل بيكح كحة مميزة قوي، في آخرها بيظهر صوت حشرجة شبه صياح الديك، وفي الحالات الشديدة بتاعتها بيبقى في صوت لنفس الطفل
لما بيجي ياخد الشهيق بيبقى فيه شهقة مميزة جدا للحالات دي، والصوت ده بيبقى مرعب جدا للأمهات. حالات التهاب الحنجرة اللي بتعمل السعال الحنجري المميز بتاعها احنا بنسميها الخناق. الخناق يعني الطفل بيحس ان هو مخنوق، وده لان الحنجرة هي البوابة اللي بيدخل منها الهواء للجهاز التنفسي كله. لما الحنجرة بتلتهب بيحصل تورم في الجدران بتاعتها، والممر بتاع الهواء اللي بيعدي منه بيبقى ضيق، فبنسمع الصفارة المميزة بتاعة التهاب الحنجرة، وكمان بنسمع صوت الكحة اللي شبه صياح الديك. وكمان مميزة انها بتيجي بالليل او بتيجي حوالين فترة الفجر، يعني يا قبل الفجر بشوية يا بعد الفجر بشوية. الحالات الشديدة منها بيبقى معاها صعوبة في التنفس ونهجان جامد، والطفل ده لازم يروح المستشفى فورا في الحالة دي، لأنه ممكن يتحجز في المستشفى. أحسن علاج للالتهاب الحنجري هو جلسات البخار الدافي وجلسات استنشاق الكورتيزون. الطفل ده لو حضرتك في البيت وعايزة تعملي حاجة تلحقيه بيها بسرعة، خشي الحمام، افتحي المية الدافية على الفاضي وخلي الحمام يتعبى بالبخار، واقعدي وهدي الطفل ما يعيطش، واقعدي في الحمام لمدة 10 دقايق أو ربع ساعة. هتلاقي صوت النفس ده أو صوت الحشرجة ده بدأ يهدى ويختفي، وهتلاقي الطفل ده بدأ ينام. لو حضرتك عندك جهاز استنشاق في البيت يبقى دي حاجة كويسة جدا. حطي شوية مية دافية في الكب بتاع الاستنشاق وشغلي الجهاز، وخلي الطفل يشم البخار الدافي لمدة ربع ساعة لنص ساعة، وممكن نكرر الجلسات دي كذا مرة لحد نفس الطفل ما يهدى. لو نفس الطفل ما بيهداش أو الطفل عنده صعوبة في التنفس أو مش عارف يرضع أو عنده نهجان جامد، لازم فورا تروحي للمستشفى حتى لو كنا الفجر. هنا لازم أقول نقطة مهمة جدا، في حالات الاختناق الحنجري في المستشفيات الأطفال دولا بنعمل لهم استنشاق مخصص ليهم اسمه استنشاق الأدرينالين، وده مش موجود غير في المستشفيات فقط، ماهوش موجود لا في الصيدليات ولا في البيوت. الحاجة كمان الطفل ده ممنوع تماما ان احنا نعمل له جلسات استنشاق فاركولين بتاعة الاطفال بتوع حساسية الصدر، لان هنا الفاركولين ممكن يضرهم جدا جدا جدا. فحضرتك هتعملي استنشاق بخار مية دافي في البيت، لو شفتي نتيجة كويسة ممكن نستنى للصبح، لو الطفل لسه تعبان هتروحي المستشفى فورا. السبب الخامس للكحة عند الأطفال، وده بنشوفه في الأطفال اللي عمرهم أقل من 2 سنين، هو حالات حساسية منتجات الألبان وارتجاع المريء. الكحة هنا بتبقى مميزة ان الطفل ده عنده اعراض تانية ليها علاقة بحساسية اللبن او بارتجاع المريء، زي ان الطفل يكون عنده اسهال جامد وبيجيله انتفاخ ومغص بشكل متكرر، وعنده اكزيما على الجلد والتهابات في منطقة البامبرز. كل اللي انا بقوله ده ماشي مع حساسية اللبن. والطفل اللي عنده ارتجاع في المريء بيبقى معاه تاريخ لانه بيرجع كتير وما بيزيدش في الوزن كويس، والام بتقول ان الترجيع ده موجود معاه بقاله فترة طويلة. في الحالتين دول بيبقى فيه كحة متكررة نتيجة خروج اللبن من المريء ودخوله للحنجرة، فالطفل هنا بيشنق بشكل متكرر وبيحصل له نزلات شعبية والتهاب في الصدر بشكل متكرر. الكحة هنا بتيجي مع أعراض تانية زي ما قلت، وهنا علاج الكحة هو ان انا اعالج المشكلة الاساسية. لو الطفل عنده حساسية لبن وده طفل رضيع، بنمنع الام من منتجات الالبان، او ممكن نوقف الرضاعة خالص في الحالات الشديدة جدا، وبندي الاطفال دولا نوع مخصص من اللبن بيرتاحوا عليه جدا. في حالات ارتجاع المريء بندي بعض الادوية اللي بتهدي من الارتجاع. السبب السادس للكحة عند الاطفال هو حساسية الأنف والتهاب الجيوب الأنفية. هنا الكحة بتبقى مميزة برضو إنها معاها أعراض تانية، زي إن الطفل بيعطس كتير، بيرشح، وعنده زكام، بيهرش في مناخيره، وعنده إحساس بالهرش في سقف الحلق، ومعاه إفرازات مخاطية لونها أصفر أو لونها أخضر. لما بيحصل التهاب في الجيوب الأنفية، الإفرازات المخاطية دي بتنزل من الحلق على الصدر وتخلي الطفل يبقى بيكح كتير. هنا المشكلة ما بتبقاش في الصدر، لكن المشكلة بتبقى في الأنف وفي الجيوب الأنفية. وعلاج الكحة هنا هو إن احنا نعالج المشكلة اللي موجودة. لو الطفل عنده حساسية أنف يبقى ياخد بخاخات الكورتيزون المناسبة، ولو الطفل عنده التهاب في الجيوب الأنفية يبقى هياخد حاجة نغسل بيها الأنف وننزل بيها المخاط اللي في الجيوب الأنفية، ولو ده التهاب بكتيري يبقى لازم ياخد المضاد الحيوي المناسب. السبب السابع للكحة في الأطفال هو إن الطفل يشرق.
دي حاجة بنشوفها مع الأطفال، وكل الأطفال بنشوفهم من وقت للتاني إن هم بيشرقوا بس بالحدود الطبيعية. وأشهر سبب لأن الطفل يشرق بالذات الأطفال الرضع هو إن وضع الرضاعة نفسه يكون مش سليم، أو إن لبن الأم يكون بينزل بكمية كبيرة أو بيدفق. وفي الحالة دي بنصح الأم إنها تعدل وضع الرضاعة بتاع الطفل لحد ما الطفل يبقى مرتاح، وإنها تعصر صدرها كويس قبل الطفل ما يرضع علشان ما يشنقش كويس. الكحة بتاعت الشرقان بتبقى معروفة جدا، الطفل بيبقى بياكل أو بيبقى بيرضع وفجأة بيكح كحة جامدة جدا جدا ومتتالية لدرجة إن الطفل ممكن يسخسخ أو يقطع النفس من كتر الكحة. والموضوع هنا بيبقى وقتي، ومجرد الطفل ما بيطرد الحاجة اللي هو شرق فيها الكحة بتهدى وبتقف خالص. السبب الثامن للكحة عند الأطفال هو كحة التعود. في بعض أطفال بيقعدوا يكحوا كلازمة ليهم، يعني الطفل كل شوية يقعد يعمل بيبقى الطفل في الحالة دي بيكح بشكل مستمر وهو ما عندوش أي مشكلة صحية. لكن ما اقدرش أقول إن دي كحة تعود إلا لو قعدت مع الطفل أكتر من شهر، وإلا لو ما كانش ليها أي أعراض مرضية مصاحبة، والطفل ده يكون الدكتور فحصه كويس وتأكد إنه ما عندوش مشكلة صحية. في الحالة دي بنلاقي الكحة موجودة والطفل صاحي، وبتختفي لما الطفل بينام أو بنشغله بلعب أو بنشغله بحاجة تانية. ولو حاولت تلفت انتباه الطفل لأنه بيكح كده بتلاقي الموضوع زاد معاه. في الحالة دي أحسن علاج لكحة التعود هو التجاهل التام. السبب التاسع للكحة عند الأطفال هو إن جسم غريب يدخل في القصبة الهوائية بتاعة الطفل، إن الطفل بالخطأ يبقى بياكل حاجة وتدخل من الحنجرة وتقف في القصبة الهوائية زي الفشار أو قشر اللب أو أي حاجة صلبة شوية ممكن تدخل في القصبة الهوائية. ساعتها بنلاقي الطفل بيدخل في نوبة كحة جامدة جدا جدا وكحة مفاجأة. في الحالة دي لازم نعمل أشعة على الصدر فورا. لو الجسم الغريب اللي الطفل أخده ودخل في القصبة الهوائية كان بيبان في الأشعة بنشوفه هنا بوضوح. لو الجسم الغريب ده ما بيبانش، بيبان بعض آثار ليه، سواء الرئة بتبقى انكمشت أو الرئة بتبقى منفوخة زيادة عن اللزوم. ولو شكينا من الوصف اللي الأم قالته إن الطفل كان بياكل حاجة وفجأة دخل في نوبة كحة جامدة جدا، بنعمل للطفل دون منظار على الحنجرة والقصبة الهوائية، ولو لقينا الجسم الغريب موجود بنشيله. السبب العاشر والأخير للكحة عند الأطفال، وده سبب ما بقاش منتشر جدا اليومين دولا، هي كحة السعال الديكي. عندنا ميكروب أو بكتيريا مميزة جدا بتعمل مرض اسمه مرض السعال الديكي، لكن الأطفال في مصر كلهم بياخدوا تطعيم ضد مرض السعال الديكي عند عمر 2 وعند عمر 4 شهور وعند عمر 6 شهور. كده الأطفال محميين من مرض السعال الديكي. لكن ده ما يمنعش إن احنا ساعات بنشوف بعض حالات من السعال الديكي، وهنا الحالة بتبقى بيجي لها نوبات كحة جامدة جدا جدا جدا. الطفل بيكح حوالي 10 كحات في نفس واحد، وبعدين في آخر النفس بيروح واخد شهقة جامدة جدا. يعني الطفل يكح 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 وفي الآخر دي الشهقة المميزة لحالات السعال الديكي. وبعد الكحة الطفل بيرجع. عشان نقول ان دي كحة السعال الديكي لازم الطفل يكون بيكح اكتر من اسبوعين، وساعتها العلاج بتاعه بيبقى مضاد حيوي معين اللي هو الاريثرومايسين، لكن لازم الطفل ياخده لمدة اسبوعين متتاليين مش اقل من كده. دي كانت اشهر اسباب للكحة في الاطفال. وزي ما حضراتكم شفتم الكحة ليها اسباب، وعلى فكرة في اسباب تانية انا ما قلتهاش علشان الفيديو كده هيطول قوي، لكن دي اشهر الاسباب. فزي ما حضراتكم شفتوا الكحة اللي هي كلمة واحدة ليها أسباب كتيرة جدا وليها علاج كتير جدا. علشان كده الكحة من الأعراض اللي ما ينفعش فيها استشارة في التليفون ولا على النت. يعني لما حد يبعت يسألني على النت أو في التليفون يا دكتور محمد ابني بيكح أعمل له إيه؟ لازم أقول له يكشف أطفال، وما أقدرش أحدد بالكلام بس الطفل ده بيكح ليه. هو بيكح عشان عنده حساسية صدر، ولا عنده نزلة شعبية، ولا عنده التهاب في الحنجرة، ولا عنده حاجات كتيرة ممكن تعمل الكحة. علشان كده ضروري أأكد في آخر الفيديو أنا عملت الفيديو علشان حضرتك لو ابنك بيكح تقدري بشكل بسيط تعرفي أو تقولي الطفل ده ممكن يكون إيه، وممكن تتعاملي معاه إزاي في البيت كحل طارئ لحد ما نروح للدكتور أو لحد ما نروح المستشفى أو الوحدة الصحية نكشف على الطفل عشان نعرف سبب الكحة إيه تحديدا ونعالجها العلاج المناسب ليها. ده كان الفيديو بتاع النهاردة.
يا رب يكون عجبكم. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتدوسوا على زرار الجرس علشان يوصل لكم فيديوهاتنا الجديدة أول بأول، وما تنسوش تبصوا على فيديوهاتنا اللي فاتت. واشوفكم إن شاء الله في الفيديو الجاي وانتم بخير وسلام وأمان، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.